بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتي بوصفه جديدة اللي هي عبارة عن هاد البسطيله اللي كتجي رائعة وبنينه، واكيد الا جربتوها غادي تنال الاعجاب ديالكم. فهي كتجي رائعة ومذاق ولا اروع. فما تنساوش الى اول مرة كتزوروا القناة ديروا لايك وتشتركوا فضلا وليس امرا، وتبارطاجيو مع الاصحاب والاحباب ديالكم. اذا غادي ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. اذا فغادي نشترك معكم الطريقة والمقادير في نفس الوقت. فهنايا درت 3 ديال البصلات اللي شلطتهم رقاقين، وغادي نزيد عليهم هكذا الدجاج اللي غسلته بالملحه وحيدت ليه الجلدة ديالو. غادي نوضعوه في الكيكوط ديالنا.